سلامات، تحياتي لكل المحبين وكل الداعمين على قناتي على اليوتيوب. اليوم موضوعنا عن الوضع الاقتصادي يلي كلياتنا مستائين منه. طبعا في ناس كتير رح تقلي كيف كنتوا عايشين قبل وكيف كنتوا مدبرين أموركم. رح أشرح هذا الشيء بالتفصيل. اليوم هاد وجع الكل، مو وجعي أنا لحالي، وجعك ووجعي ووجع أبوك ووجع أمك ووجع أخوك ووجع عمك ووجع خالك، وجع كل المجتمع. الغلاء يلي صاير اليوم شيء ما معقول وشيء لا يحتمل. أول شيء يعني باقات الإنترنت، ما رح نقول إلا إنه في طلاب اليوم كل مشاريع تخرجها، كل شغلها، كل دراستها، كل أمورها على هي الباقات. في ناس ما بتستغنى، يعني شغلنا كلياته على الباقات. يعني نحن اليوم بعصر الإنترنت، بعصر التكنولوجيا، يعني كل العالم بهذا العصر، مو نحن لحالنا. غير قادرين نستغنى عنه ولا 1%. يعني نحن شغلنا كله على مواقع الانترنت، السوشيال ميديا، كل واحد يعني باختصاصه. غلوا باقات الانترنت. طيب انا برأيي يعني ليش ما بتعملوا باقات للطلاب، باقات يعني مخصصة للطلاب، ما رح نطلب لنا باقات يعني شهرية مميزة للناس العاديين، للمواطن العادي، للمواطن الغير موظف، لأنه رح يجي حدا هلا ينطلي يقول لي في ناس ما أنا موظفة. إيه، للناس الغير موظفة. ليش ما بنعمل هيك شيء؟ نحن معنا نرجع قبل على موضوع الكهرباء. الموضوع الكهرباء حكينا فيه ولا كأنه حدا حكى. كمان نحن يعني رفع أسعار الكهرباء كمان شيء غير معقول بالنسبة للمواطن. نحن يعني 3/4 سوريا من الطبقة المتوسطة فينا نقول، وليس من الطبقة يعني حتى اللي كانت من الطبقة المتوسطة اليوم صارت بالعدم، لأنه في ناس توقفت رواتبها، وفي ناس توقف شغلها، وفي ناس ما عندها شغل، وفي ناس سافروا، وفي ناس عملوا شغل تاني وإلى ما هنالك. يعني كله أثر على بعضه. المهم اللي بدي أقوله إنه نحن بهالراتب اللي هو مليون، هنفترض مليون، مليون و200، مليون و300. أنا إذا بدي أجيب جرة غاز اللي هي صارت 138، وبدي أجيب كل يومين ربطة خبز اللي هي ربطة ب6000 ليرة، طبعا رفع الدعم عن كل شيء، وبدي أنزل على دوامي بشكل يومي وادفع صرافيس اللي هن هديك الحسبة. ما رح أقول إلا إنه باليوم بدك تحط أجار سرفيس 10 أو 15. تمام. وبدي آكل واشرب واطبخ وجيب أدوية وادفع فواتيري وادفع وجيب استلزامات البيت كلها. هذا غير الأكل، هذا غير اللبس عفوا، وغير الشيء اللي بتحتاجه المرأة أو بيحتاجه الرجل. يعني الأمور الإكسسوارات الثانية البديهية، يعني هي ما فينا نقول عنها بديهية، هي فينا نقول عنها رفاهية صارت، اللي نحن ما بنقدر نجيبها اليوم. طيب بهالمليون أنا كيف بدي أعيش؟ تمام. نحن بنعرف إنه في رفع رواتب لقدام، ولكن في ناس غير موظفة. نرجع بنقول في ناس، وفي ناس ما عندها دخل ولا عندها راتب، يعني عايشة اليوم تشتغل، اليوم بتاكل، بكرة ما بتشتغل، بكرة ما بتاكل، وهكذا، وكله مطلوب منا. وفي ناس مستأجرين، وفي ناس عندهم أولاد صغار، وفي ناس عندهم يعني متطلبات تانية اللي هي ممكن أولادهم بالجامعة. يعني البنت اللي عم تروح على جامعتها مثلا من محافظة لمحافظة، أجار طريق، أكل، شرب، لبس، كل شيء. طب هدول أهلها كيف بدهم يلحقوها؟ كل هذا الشيء يعني وفي حكي كتير لسه وانتم بتعرفوه، يعني كل حدا فيكم عنده هي المشكلة أكيد. فنحن اليوم بنطلب باقات مخصصة للطلاب، باقات مميزة للمواطنين العاديين، مرة بالشهر، مرتين، معلش يعني.
بالنسبة للكهرباء إعادة النظر فيها، لأنه مو كلنا بنقدر ندفع. يعني هلأ اللي مركب طاقة مركب، يلي ما معه ما بيقدر يركب طاقة. الناس 3/4 عايفة حالها وميتة من الجوع، ما أنا قدرانة تاكل لحتى تركب أو تعمل أي شيء. طبعا هذا الكلام للجميع، مو لطائفة معينة ولا لحدا معين، هذا الكلام لكل الناس يلي اليوم عم تشتكي من هذا الموضوع اللي هو موضوعنا كلياتنا مستائين يعني. نتمنى نظر بموضوع الخبز، موضوع جرة الغاز، الشغلات الأساسية بالبيت، نظر بالكهرباء، بالباقات، يعني بالأمور اللي نحن بنستخدمها بشكل يومي. يعني نحن ما فينا ندفع هذا الدفع كلياته بهالمليون، والناس اللي ما معها ما فيها تدفع بالمرة. طيب والحل؟ الحل انه نحن نعيد تقييم الامور. وفي ناس ما عندها دخل ولا عندها راتب، يعني عايشة اليوم تشتغل اليوم تاكل، بكرة ما بتشتغل بكرة ما بتاكل، وهكذا، وكله مطلوب منه. وفي ناس مستأجرين، وفي ناس عندهم أولاد صغار، وفي ناس عندهم يعني متطلبات تانية اللي هي ممكن أولادهم بالجامعة. يعني البنت اللي عم تروح على جامعتها مثلا من محافظة لمحافظة، أجار طريق، أكل شرب لبس، كل شيء. طب هدول أهلها كيف بدهم يلحقوها؟ كل هذا الشيء يعني وفي حكي كتير لسه وانتم بتعرفوه، يعني كل حدا فيكم عنده هي المشكلة أكيد. فنحن اليوم بنطلب باقات مخصصة للطلاب، باقات مميزة للمواطنين العاديين، مرة بالشهر مرتين، معلش يعني. بالنسبة للكهرباء إعادة النظر فيها، لأنه مو كلنا بنقدر ندفع. يعني هلأ اللي مركب طاقة مركب، يلي ما معه ما بيقدر يركب طاقة. الناس 3/4 عايفة حالها وميتة من الجوع، ما أنا قدرانة تاكل لحتى تركب أو تعمل أي شيء. طبعا هذا الكلام للجميع، مو لطائفة معينة ولا لحدا معين، هذا الكلام لكل الناس يلي اليوم عم تشتكي من هذا الموضوع اللي هو موضوعنا كلياتنا مستائين يعني. نتمنى نظر بموضوع الخبز، موضوع جرة الغاز، الشغلات الأساسية بالبيت، نظر بالكهرباء، بالباقات، يعني بالأمور اللي نحن بنستخدمها بشكل يومي. يعني نحن ما فينا ندفع هذا الدفع كلياته بهالمليون، والناس اللي ما معها ما فيها تدفع بالمرة. طيب والحل؟ الحل انه نحن نعيد تقييم الامور. بتمنى كلامي ينفهم للجميع، بانه نحن اليوم لما بنحكي ما عم نهاجم حدا، عم نحكي كرمال الوضع بالبلد وابناء البلد، لانه اللي بيهم هو البلد وابناء البلد، ما في شيء تاني مهم. الشيء التاني المهم ما في أهم من إني آكل وأشرب وتيجي الكهرباء عندي ويكون الإنترنت موفر عندي، ولكن بأسعار مقبولة، أو يعني بتوفير فرص عمل للشباب، توفير فرص عمل للصبايا اللي بلا شغل. آه، يعني رفع الرواتب، هذا الشيء أنا بعرفه عاجلا أم آجلا رح ترتفع الرواتب، ولكن يعني بالحد المعقول خلينا نحكي انه الناس يلي ما عندها راتب كمان هي ممكن ناخدها، او كتير الفيديو موجه لإلها وانا اخذتها بعين الاعتبار بشكل كتير كبير. تحياتي للجميع، هذا منبر الفقراء، منبر الناس يلي بحاجة انها تحكي وما عم يوصل صوتها. تحياتي للجميع.